هذه الحلقة سترفع من نسب حصولك على وظيفة في المقابلات. مرحبا بكم في الكتاب 29 من تحدي القراءة 30 كتاب في 30 يوم. كتاب اليوم بعنوان كيف تحصل على عمل سوف تحبه لجون ليز. تستغرق أغلبية الناس الكثير من الوقت من أجل التخطيط لرحلاتهم الصيفية، لكن فيما يخص التخطيط للعمل الذي يريدونه فتجد أننا نترك مصيره للصدفة والقدر. لذلك قام الكاتب بإنتاج هذا الدليل المعرفي الخاص باختيار العمل المناسب، حيث يقول مبدأ الكتاب على الاقتباس من التقنيات المستعملة في التخطيط للمشاريع الجديدة والمنتجات التي تخدم احتياجات السوق داخل الشركات والمؤسسات العالمية الكبرى. استعمل الكاتب تلك التقنيات لمساعدة القراء على إيجاد العمل المناسب للموهبة الخاصة بنا، وبذلك يصبح التخطيط للعمل المناسب مبني على دراسات علمية وتحليلات نفسية تستخرج الموهبة الغالبة في شخصية الإنسان. إن هذا الكتاب يصلح لجميع أنواع الناس الذين يبحثون عن عمل، من الطلبة الذين اقتربوا من مرحلة الدراسة النهائية والمحترفين الذين يريدون تغيير نوعية عملهم، أو حتى من توقفوا عن العمل ويريدون العودة إلى السوق بعمل جديد. وكما يعتبر هذا الكتاب المدرب الشخصي الذي يرافقنا في رحلة اكتشاف واستعمال قدراتنا للحصول على وظائف تلائم نوعية موهبتنا. اختيار نوع الوظيفة المناسب لنا يعتمد هذا الاختيار على معرفة نوعية من نريد التعامل معهم، فهناك وظائف تعتمد على المعاملة مع الناس كالعمل في مجال البيع المباشر، ووظائف تختص بالتعامل مع الأشياء مثال على ذلك الميدان الصناعي، ووظائف تتعامل مع المعلومات خاصة في الميدان ذات الطابع التحليلي. ومن شأن هذا الاختيار تسهيل عملية الانخراط في العمل والحصول على نتائج جيدة. ومن ثم وجب البحث عن حوافز المهنة، بمعنى المهمة التي تعمل عليها الشركة وتبني الأفكار التي تروج لها. ويفضل تحديد نوعية العمل من خلال معرفة القابلية لتلقي الأوامر أو العكس، فإذا كانت عندنا قابلية لتنفيذ الأوامر التعامل معها فإنه يمكن البحث عن عمل تنفيذي. لكن إذا كنا نشعر بصعوبة العمل تحت خدمة شخص آخر فإنه يفضل إطلاق مشروع خاص والعمل عليه، ثم ابحث عن مؤسسات تعكس توجهاتك بشأن الأنظمة. فإذا كنت تفضل العمل وفق توجيهات واضحة أو وفق قوانين غير محددة فاحرص على إيجاد شركات من النوع الذي تفضل. اختيار الصفحة الأولى من ملخص مؤهلاتنا. تمثل الصفحة الأولى من ملخص المؤهلات الأكبر أثر على القرار الذي سيتخذه رب العمل، لذلك وجب إعطاء هذه الصفحة النسبة الأكبر من الوقت أثناء تحرير سيرتنا الذاتية، حيث تعتبر كالصفحة الأولى من مغلف الكتاب. لذلك يستحسن ألا تحتوي هذه الصفحة على أي إشارات سلبية بخصوص الكفاءات المطلوبة، ويجب أن تحتوي كذلك على عنوان بريد إلكتروني، ويفضل أن يكون على شكل عملي. وفي أعلى الصفحة يمكن وضع لمحة مختصرة عبارة عن 4 جمل نذكر فيها نوع العمل الذي نبحث عنه والمنصب الذي نحتله حاليا، بالإضافة إلى الخبرات السابقة والحلول التي يمكن تقديمها لرب العمل. وينصحنا الكاتب بتجنب وصف الذات المبالغ فيه والادعاءات التي لا نملك دليلا عليها، كما يفضل ذكر الخبرات والمنجزات الرئيسية بإيجاز، وذلك عن طريق استخدام الإشارات من نوع نقطة للفت الانتباه. ثم اذكر تاريخ المهنة باختصار. المعلومات التي نضع في ملخص المؤهلات والخبرات. الهدف من هذا الملخص هو إقناع رب العمل بدعوتنا للقاء من أجل الحصول على وظيفة سيتخذ قرار الاتصال بنا في 20 ثانية تقريبا. لذلك وجب تأليف الملخص بطريقة شيقة ومثيرة، ومع الإبقاء على معلومات مختصرة وواضحة. كما يجب أن يحتوي هذا الملخص على ادعاءات عن الأعمال التي يمكنك القيام بها مقرونة
بدلائل وبراهين على تلك الأعمال. ويفضل استعمال اللغة والمصطلحات التي تثير رب العمل. ثم وجب التعبير عن الإنجازات بلغة الجوائز أو المال أو الوقت أو النسب المئوية، مع تفادي الصفات الجوفاء كمتحمس ومبدع وديناميكي. كل هذه المعلومات يفضل كتابتها على ورق أبيض وحبر أسود. كما يجب التأكد من جاذبية الترتيب الطباعي واستغلال كل المساحات البيضاء بطريقة متوازنة، مع الحرص على طباعة الورقة على نحو يجعلها سهلة القراءة. النصائح فيما يتعلق بملخص المؤهلات والخبرات: يفضل البدء بالمعلومات الشخصية كالاسم والعنوان والبريد الإلكتروني، وترك المؤهلات والخبرات إلى المراتب التالية من الورقة. كما يفضل طباعة السيرة الذاتية على ورق جيد في كل مرة. يفضل عدم التفصيل الكبير في الوظائف التي أديناها أكثر من 10 سنوات. كما يفضل عدم التقليل من شأن النفس وعدم ذكر الدعابات والتهكمات. يفضل عدم استعمال أشكال مختصرة غامضة من العبارات أو ألفاظ مبهمة، مع عدم الإشارة إلى العمر، بل وضع تاريخ الميلاد في الملخص للمؤهلات. ويفضل عدم الكشف عن الراتب، ثم وجب عدم ذكر الأسباب التي جعلتنا نترك الوظيفة، لكن مع الاستعداد لمناقشة الأمر في المقابلة وبطريقة إيجابية. الرسالة المرفقة: مهمة هذه الرسالة هي إعطاء ملخص لمؤهلاتنا. مهمة هذه الرسالة هي إعطاء ملخص لمؤهلاتنا، ويتم من بعد ذلك دعوتنا إلى مقابلة الاجتماع. هذه الرسالة تشبه في وظيفتها الصفحة الأولى من السيرة، وبالتالي فهي كذلك إعلان الذي يمثل. لذلك وجب جعلها وجيزة وتتصف بالحماسة والتشويق. وينصحنا الكاتب من التأكد أن كل شيء يتعلق باسم قارئ الصورة واسم وظيفته وعنوانه صحيح لا لبس فيه. ثم وجب التركيز على احتياجات قارئ الرسالة وليس احتياجاتنا الخاصة. لذلك يمكن البحث عن المشاكل والفرص والمأزق الذي تواجه الشركة المستهدفة، وتقديم نفسك كصاحب الحل لهذه المشاكل. ويمكن الإشارة من خلال مقاطع وجيزة إلى الأهمية التي تمثلها بالنسبة للهدف، مع عدم المبالغة في ذلك. ويستحسن تنبيه القراء إلى أهم 3 منجزات من خلاصة سيرتنا. الاستعداد للمقابلة: يجب التخطيط على شكل متأني وتحديد عنوان الشركة والمواصلات للوصول لها، والتأكد من اسم الشخص الذي تريد مقابلته. ويفضل البحث عن جميع المعلومات المتعلقة بالشركة، لكن لا تعتقد أن ذلك سيكون كافي لنجاح المقابلة. لذلك وجب الانفتاح يوم المقابلة وترك اللاوعي يقود ردات فعلك. ويفضل البحث عن الأسباب التي أدت إلى ظهور تلك الوظيفة، ومعرفة المشاكل التي ستحلها ومناطق النتائج الرئيسية. وبما أن أرباب العمل يبحثون عن الخبرة، فيجب التفكير في الدلائل التي تدعم قدرتك على امتلاك تلك الخبرة. ثم ارتدي ثياب كما لو أنك تقوم بالوظيفة. ويمكن تصور مواجهة أسوأ الأمور أثناء المقابلة، وتخيل أصعب سؤال يمكن مواجهته، ومن بعد ذلك تدرب على الجواب عدة مرات. وينصحنا الكاتب بالاستعداد للرفض، لأن عدد المرات التي سنرفض فيها هو أكثر من عدد المرات التي سنقبل فيها. لكن كل مقابلة هي فرصة تمكننا من تطوير قدرة التعرف على ما يطلبه السوق. شكرا جزيلا على المتابعة، وبقية المقالة على موقع مغرب الإبداع.